décidé aujourd'hui de faire la conférence de presse justement باش نصحوا المغالطات اللي تتروج حول هذه الكاميرا cachée et pour dire que Vidéorama elle existe depuis 30 ans. Elle crée beaucoup de formats et elle achète aussi, c'est-à-dire elle n'a pas de honte à acheter des formats. C'est-à-dire que aujourd'hui, on درنا la conférence de presse باش نصحوا واحد المعلومه ديال اننا ما درناش كوبي كولي ما شفرناش ما سرقناش ولكن حنا شرينا لي droits ديال هذاك ليبيزود. في هاد la caméra cachée 30 épisodes كاينين beaucoup de scénarios, c'est de la création pure ديال la cellule d'écriture. Et il y a aussi quelques classiques ديال la caméra cachée اللي تضحكنا وحنا دائما حنا المغاربه تنتفرجوا في جاست فور لاف وتنضحكوا تنتفرجوا في سوربريز وتنضحكوا. دونك ما فيها باس اننا نستافدوا من هاد ليكسبرتيز ولو سافوار فير اترونجي ونادابتيوه للمغرب. دونك دابور غير باش نصحح ان احنا اون في ابل السيد البيلوت خدمنا معاه بيلوت كان سيتي ان ماسك انتغرال اللي كان كاع لي بيجي ابري تيقولوا لنا راه لاحظنا بان هنا العين كتبان بان الشنايف كيبانوا بان هنا كيبان اي تو والماسك كيتحرك كله. دونك هذه سي اون تكنيك اللي درنا بها لو بيلوت. ابري ملي جينا نديروا الانتاج ديال لو بروغرام le réalisateur il nous a proposé une autre technique qui est beaucoup plus on va dire vrai parce que il a شفتو في les épisodes اللي كيدعوا اللي كيدوزوا في دوزام كتبان لا ديفيرونس. الا شفتي لو بيلوت مع ليبيزود اللي داز كتبان بان ما كاينش الفرق. ان ملي كيهضر رشيد علالي ولا كيضحك الوجه ديالو كله كيتحرك. لا ديفيرونس ديال فاش درنا البيلوت كان لو ماسك ما كيتحركش سيتي ان ماسك هذا. دونك غير بور دير كو حنا ماشي ضد اننا نخدموا مع المغاربه ولا ما نشجعوش المغاربه ولا هذا ولكن مالوغوزمون هذه تقنيه ما كايناش هنا في المغرب تو سامبلومون باسكو لي لابوراتوار ديال اللي كيفون هاد لي زاتوليي لابوراتوار كيفون هاد on va dire le moule ما كاينينش هنايا في المغرب. Et قبل ما on fait appel à ces étrangers عيطنا pas mal de gens هنا في المغرب اللي معروفين عليهم des maquilleurs SFX. مالوغوزمون ما لقيناش وكان ضيق الوقت كنا مضطرين اننا on fait appel à des étrangers اللي كيتقنوا هذه باسكو ما عندناش ني لو طون ni le وقت ni c'est-à-dire qu'il fallait qu'on passe en production ما كانش عندنا الوقت باش اننا غادي نغامروا مع quelqu'un que ce soit براني ولا مغربي اللي ما كيتقنهاش. donc on avait besoin de quelqu'un de gens اللي وكانوا هما في فريق العمل ثلاثه ديال لي ماكيور. حنا اختارينا رشيد علالي vu que رشيد علالي il a derrière lui Kbrout Nsa, il a derrière lui Taxi 36 et puis c'était le retour d'Al Rachid Allali la caméra cachée. La diffusion d'Al 15 halqa revient à la chaîne puisque c'est elle qui décide de la programmation. Donc ماشي ça ne revient pas à la maison de production. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنسوش ديروا جيم.